السلام عليكم. اليوم جبنا لكم وجبة الوان كلش حلو. شوف هذه الدخانيات فد شي. شوف هاي الالوان شبابية كلش حلوة، نقشتها كلش نازكة. هاي هم شبابية، وتجي هاي فد شي، يعني الالوان مالتهن تشكيلاتهن وشغلاتهن، يعني فد شي. اترككم اياها بالعرض. واو، اكو احلى من هيك شي؟ من احلى العلاليق اللي سويتهن لحد هسه. هذا شي كلش حلو. يجيكم علاقة مرتبة وهيجي. هاي العلاقة القطعة ب3.5، القطعة مالتها ب3.5، كلها 20 قطعة 70,000.